وطبعا السي بن كيران كيقول، كيهضر على المهداوي، شي صحفيين اللي كينهاو المنكر ويامروا بالمعروف. شكون اللي كيحدد المنكر والمعروف؟ واش انت السي بن كيران؟ واش المهداوي دوك المجموعة اللي كيجيب؟ وشنو المنكر وشنو المعروف؟ انا كنقول لكم خوتي خواتاتي ان هذا الفصيل الى تمكن وتحكم راه غادي ينزل هاد الهضرة هادي ديال الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، وهما اللي غيحدوا المنكر والمعروف، وهما اللي غيعاقبوك على حسب الفهم ديالهم المنكر والمعروف. ومن حسن حظنا وكنحمدوا الله على هاد القضية ان الدولة المغربية قوية وعندنا اماره المؤمنين، واي واحد كيفتي خارج اماره المؤمنين ما كنتصنتوش ليه. عندنا دولة قوية.